دايما كنت ما بسمعش قلم بالقلم بتاع زمان، لما امسك قلم كده لا عشان ده مش عشان واقعد افكه خمس ست سبع تك فاحطه جنب بعض. لما احط القلم الاجزاء بتاعته كده هل طلع قلم؟ لا، لازم تركب انتر داينامكس بطريقه معينه وانترفيزنج عشان يطلع القلم. ودي فكره الجيشتالت بسهوله، ليس مجموع الاجزاء هو الكل خالص. فبالتالي عندي اصبحت مع العيان الباليتيف او اللي انا هديله باليتيف كير محتاج حاجه اسمها التقييم الشامل. وبرضه معلومه كده نعرفها قلت احطها عشان كده كلمه هوليسما دكتوره بيا بجري كويس، يعني هي كلمه يونانيه خالص. تعرف طبعا احنا المصريين عدى علينا كل شعوب الارض من اول اليونان لغايه الهكسوس لغايه كل حاجه، فخدنا منهم كلهم. يعني مش كل البلاد تعرضت، يعني المصريين فعلا كان لسه اشهر كلمه في الاوتيل. فلقيت واحد اسمه فبقول له انت مصري؟ قال لي مش باين عليك، قلت له مش باين عليك، المصريين ما لهمش ملامح. لان احنا عدى علينا طول الارض واخدين من ده ومن ده ومن ده ومن ده كل حاجه. والله كده. لكن هم بيتفقوا في حاجه ان دمهم خفيف احيانا. لما بيخرجوا خفيف في الدم بيبقوا تقيل قوي، فما تعرفوش مصريين بقى من جوه. يبقى احنا السيستم بتاعنا بيقول